قصيدة الأرشدياكن المحبوب لخادم الرب الأمين إسكندر حنة. أبدأ باسم الرب إلهنا اللي مات علشاننا وخلصنا، ونحكي اليوم عن حبيبنا الأرشدياكن إسكندر حنة. يسوع كان كل هدفه والملكوت كانت سعيه، كان معروف بطيبة قلبه وعشان كده الكل حبه. قال العالم كله هيزول، فكرس نفسه وعاش بتول، وخدم الناس بكل حماس، صلى وصام عشاء القداس، في كل مكان بيروح بيبشر بالمسيح، وكلامه يشفي المجروح، يستحق منا المديح. في الخدمة نشيط وهمام، من ضمن أجمل خدام، حياته كلها سلام، حبيب رب الأنام. اتعلم من فدي الخدمة الحقيقية، والنعمة بنت عليه حبيب فاد البشرية. الأرشدياكن المحبوب حياته طيب مسكوب، عظاته جميلة اتخلي الخاطئ يرجع ويتوب، بيخدم أي إنسان بكل فرح وحنان، ويقول يسوع وحده يظهر واختفي أنا وهو يبان. ومن يوم العدو هاج يرفع عينيه ليسوع، على طول يهدي الأمواج فيسجد له بكل خشوع. ملايكة استقبلوه وفرح بحضن أبوه، الأرشدياكن إسكندر حنة عريس السماء زفوه. صللنا كتير كتير عند إلهنا القدير، يسامحنا ويرحمنا ويبعد عنا عدو الخير. وصلي يا حبيبنا على الدوام، يباركنا يسوع ملك السلام. وصلي كمان إلهنا يبارك في برنامج أجمل خدام، في برنامج أجمل خدام.